البداية. البطل الذي لا يهزم. في قلب المدينة يعيش بطل سباق الأشهر، السيارة الحمراء السريعة جدا المليئة بالثقة، تؤمن أنها لا أحد يمكنه هزيمتها. كان يقول دائما: أنا سريع في مدينة المحركات، ولا أحد يستطيع أن يقفني. الجميع كان يشاهدها بانبهار، لكن في نفس الوقت البعض كان يشعر أنه مغرورا قليلا. والنظام في المدينة. في وجهة أخرى من المدينة كانت سيارة الشرطة تعمل ليلا ونهارا، تراقب الطرق، تنظم المرور، تحافظ على النظام. أما سيارات الإطفاء فكانت دائما جاهزة لأي خطر، تقول دائما: السلامة المدينة أهم من أي سباق. وفي الحياة العادية، في الشارع الجانبي كانت سيارات التاكسي والعائلات والشاحنات تعيش حياة يومية. البعض ينقل الركاب، والبعض يحمل البضائع، والبعض يحلم فقط بأن يرى يوما في سباقا كبيرا. لم يكن أحد يهتم به كثيرا، لكنه كانوا جزءا مهما من المدينة. ظهور مفاجئ. في أحد الأيام ظهر صوت ضخم قادم من الطريق القديمة، سيارة قديمة صادمة لكنها مشهورة في المدينة. كانت مختلفة عن الجميع، لا يبدو سريعا ولا يبدو قويا، لكن كان لديه شيء لا يملكه الآخرين: خبرة وذكاء وبساطة. قال وهو يضحك: أنتم تركضون بسرعة، لكنني أعرف طريقا لا يعرفه أحد. ضحك البعض منه، لكن لم يكن يعلم أحد أنه كلمته ستغير كل شيء. إعلان السباق العظيم. فجأة توقفت كل المدينة. صوت ضخم أعلن عبر مكبرات صوتية: سيتم تنظيم أكبر سباق في تاريخ المدينة المحركات. الفائز سيصبح أسطورة المدينة إلى الأبد. في هذه اللحظة تحولت المدينة إلى فوضى من الحماس. السيارات السريعة بدأت تتدرب، والكل يحلم أن يفوز. السيارة الحمراء تبتسم بثقة وقالت: هذا السباق لي. لكن في مكان بعيد كان ينظر بهدوء ويقول: السباق ليس دائما كما يبدو. بدأ السباق، وجاء يوم السباق. 1 2 3 انطلق السباق. انطلقت السيارات بسرعة جنونية، والغبار يملأ السماء، وأصوات المحركات تهز المدينة. السيارة الحمراء في المقدمة ابتعدت عن الجميع بسرعة كبيرة. الجميع كان يعتقد أن النهاية محسومة، لكن فجأة حدث شيء غير متوقع. كارثة. الطريق الرئيسية بدأت تنهار بسبب الزلزال الصغير. الحجارة تتساقط، والجسر انكسر. السيارات توقفت فجأة. الصمت عام المكان. نهاية السباق، قالتها بعض السيارات بخوف، لكن في تلك اللحظة السيارة الحمراء قالت: ليس النهاية بعد. في البداية كان عادلا، يحمي الغابة ويحافظ على التوازن، لكن مع مرور الوقت بدأ يشكل خطرا ويتسلسل إلى القلوب. كان هناك ذئب اسمه رامي. لم يكن شريرا، لكنه كان يحب لفت الانتباه. قال الأسد يوما بصوت عالي: أنا قوي هنا، لا أحد يساوي قوتي. بدأ يمنع الحيوانات من شرب قبلها، ويأخذ أفضل طعاما لنفسه، ويعاقب أي حيوان يجرؤ على معارضته. الخوف انتشر في الغابة، والحيوانات بدأت تفقد الأمل. اجتمعت الحيوانات سرا. قال القرد:
لم يعد هذا الأسد كما كان. قال الأرنب بخوف: نحن لا نستطيع العيش هكذا. في يوم مشمس وقف الأسد وقال بصوت عالي: من اليوم لا أحتاج أحدا، أنا وحدي أستطيع فعل كل شيء. ثم طرد جميع من منطقته حتى أقرب الحيوانات إليه، وأصبح وحيدا، لكنه لم يدرك ذلك بعد. مرت الأيام، وفي أحد الأيام خرج الأسد للصيد، لكن هذه المرة لم يكن محظوظا. طرد فريسته بسرعة، وفجأة سقط في حفرة عميقة. حاول الخروج، زأر بأعلى صوته، حاول القفز، لكن الحفرة كانت عميقة جدا. بدأ الخوف يتسلل إليه أول مرة، وقال بصوت ضعيف: هل هناك أحد يساعدني؟ سمعت الحيوانات صوته، اقتربت بحذر. قال الغزال: إنه في ورطة. قال القرد: هذا ما فعل بنا. تردد الجميع. قالت السلحفاة الحكيمة: نعم، لقد ظلمنا، لكن هل نتركه يموت؟ ساد الصمت. ثم قالت الحمامة: إذا تركناه سنصبح مثله. قرروا مساعدته، جلبوا حبلا من العشب وتعاونوا جميعا. بعد جهد كبير تمكنوا من إخراجه. خرج الأسد، لكنه لم يكن كما كان. خفض رأسه وقال بصوت مليء بالندم: أنا كنت مخطئا، غروري جعلني أخسر كل شيء، وحتى ثقتكم. قالت السلحفاة: القوة ليس في السيطرة، بل في احترام الآخرين. بدأ الأسد يتغير ويتعلم من أخطائه، وعادت الحياة إلى الغابة، لكن هذه المرة بقلب قوي وروح المتواضعة. وتعلم الجميع أن الغرور قد يجعلك قويا للحظة، لكن التواضع هو ما يجعلك عظيما للأبد. وكان يكره أن يتم تجاهله، ثم يصرخ فجأة: ساعدوني، الخطر كبير! ركضت الحيوانات لإنقاذه، ثم شاهدوا الذئب يضحك وكان يمزح. الحيوانات استغربت. كرر الكذبة 3 مرات بطريقة ممتعة وسريعة. ومع مرور الوقت ومرور الأيام أصبح الكذب عادة عنده. الحيوانات بدأت تغضب. لن نصدقه مرة أخرى. بدأت الثقة تختفي. الذئب حاول أن يلعب مع الحيوانات، لكنهم تجاهلوه. لم يعد أحد يريد الاقتراب منه. الذئب جلس وحيدا. كنت أمزح فقط، لماذا يغضبون؟ الذئب سقط في حفرة. ساعدوني، أرجوكم. الحيوانات سمعت صوته: إنه يكذب، لا تذهبون. لكن هذه المرة كان صادقا. الذئب يبكي داخل الحفرة: أنا خائف، لن أكذب مرة أخرى. لكن بعد فوت الأوان، وفي النهاية
وفي آخر كلمة: الكذب يفتقدك ثقة الجميع، والثقة إذا ضاعت يصعب استرجاعها. إلى اللقاء.